السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذا حديث عن آداب المساجد. من آداب المساجد أخذ الزينة لها. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. ومن تعظيمها لزوم السكينة والوقار في الهيئة والمشية إليها. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا أقيمت الصلاة فلا تأتوها تسعون وأتوها تمشون وعليكم السكينة، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا، متفق عليه. وإذا وصلها تشريفا لها يقدم رجله اليمنى عند دخولها، ولكونها موطن عبادة ورحمة ودعاء. إذا دخلها قال: اللهم افتح لي أبواب رحمتك. وإذا خرج قال: اللهم إني أسألك من فضلك. رواه مسلم. وتحية لها، فمن دخلها لا يجلس حتى يصلي ركعتين. والأذان للصلاة عصمة وأمان. كان النبي صلى الله عليه وسلم يستمع للأذان في الغزو، فإن سمع أذانا أمسك وإلا أغار، متفق عليه. والصفوف المقدمة فيها يتنافس إليها السابقون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. رواه مسلم. واحتراما لفريضة الصلاة، إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة.